أنا مريم. مزوجة الحمد لله براجل الله يعمرها دار وغني بوك وفلوس، وعايشين في واحد الفيلا بجردة وما خصنا حتى شي خير. المشكلة اللي عندي هي أنه الطاقة اللي عندي أنا ماشي هي الطاقة اللي عنده هو، فهمتوني؟ يعني عادة كنسمعو بأن العيالات كيتشكاو وتيقولوا بأن رجالاتهم ديما تيطلبوه هكا الفراش ولا كيبغيوهم كيبغيو يديرو معاهم علاقة باستمرار، وهي اللي ما كتبغيش كتكون صافي عيات وهذا وما بقاش عندها الرغبة. أنا عندي العكس، أنا ديما ما كرهش أنني ندير علاقة 3 4 10 مرات في النهار ما كنعياش، وهو والو عنده الأمور ميتة، مع العلم أنني الحمد لله عندي معاه وليدات وكل شيء. غادي تقول صافي راك عندك معاه وليدات انت أمورك مزيانة شنو بغيتي؟ لا، هذه هي مشكلتي، عندي واحد الطاقة كبيرة أنا كنحس بيها، يعني أموري معاه ماشي تنهي من هاد الناحية. كنت بعض المرات كنلتمس العذر، كنقول السيد عنده المشاغل وعنده راسو عامر زعما عنده مطارق بزاف، يعني طبيعة الحال تأثر من ديك الناحية. أي حقا هو بحال هكا من نهار تزوجنا، يعني يمكن أنا ما كنتش كنفكر بهادشي بزاف، يمكن هاد الطاقة عندي بعد ولات بزاف في الآخر. وبعد المرات كنبقى نلمحلو كنبقى نقول ليه واي هاك الراجل راني محتاجاك، راني هذا هو والو ما كتحرك فيه حتى حاجة. حدو كيجاوبني تيقول لي راه عندي المشاغل دابا ومأثرة عليا وتسني واحد الفرصة دابا نسافر انا وياك، دابا ناخدو راحتنا انا وياك، حتى تيبغي يتغير زعما ويولي حسن وشويه عاوتاني كنرجع عاوتاني باللور كيولي كفاس من اللي كان. لدرجة واحد النهار فتحتو قلتلو شوف ولد الناس، يا اما تشد معايا الطلاق ودير ليا داكشي اللي بغيت وتلبي ليا الرغبات ديالي، يا اما كل واحد فينا يشد الطلاق ونطلقو. تيقول لي والو طلقني ما تجبديش، راني ما نقدرش نعيش بلا بيه، كنتي معمر عليا الدار شكون يديه في الوليدات من غيرك، وانت بقى لي بحال هكا ومش شطوره في القضيه ديال الطلاق. قلت شنو غادي ندير انا نطرطق؟ اضطريت انني ملي نتفرج في ديك الافلام راكم عارفينهم وصافي كنديباني انا راسي باش على الاقل ديك الطاقه اللي هي بزاف عندي في الجسم المهم نفرغها شويه، ومن بعد نشوف شنو ندير مني كاع. لدرجة كنت بعد نوبات كنبغي نوض مع الصداع على والو، غير نقلب على السبة زعما حنا دابز باش باش يطلقني باش نتهنى. ما بالنسبة ليا انا هادشي راه جحيم. نكرهت حتى الشغل ديال الدار، قلت ليه شوف راه ما بقيتش قادة نديرو، شوف لي شي وحده شي خدامة شي حاجة تعاوني. وصحاب ديالي يقول لي لا ولا هذا حتى مسكين ما رفضش، بالعكس قال لي نجيب لك وحده اللي تعاونك هي الاولى. وفعلا شاف ليا وحده اللي تجي عندي للدار تخدم معايا، وهاديك السيدة اللي جبتها خدامة باش تخدم معايا ولا تخدم عندي، السيدة الله يعمرها دار حتى هي مع مزوجة، ولكن ربي باقي معطاهمش وقيدات. علاش؟ لأنهم اجدين نزل الموضوع ديال الدراري، لأن راجلها مرة خدام مرة ما خدامش وأمورهم المادية مش تلهيه. داكشي علاش فكرت أنها تخدم حتى هي وتعاونه، زعما تعاون هي وياها للزمان. وفعلا بقات كل مرة كنجلس أنا وياها ونجمعو راكم عارفين الهكرات ديالها، وبقات تعاود ليا على راسها وعلى راجلها وكتقول لي بأنها عندها مشكلة وحدة مع راجلها. شنو هي أنه عنده واحد الطاقة كبيرة ودي من تطلبها الفراش وهي تكون عيانة وهادو ما كتبغيش، وهي كتعاود لي على راجلها وأنا من الداخل كنغلي وكنتقص. نقول شوف دابا هادي اللي هي فقيرة وهذا ربي لاقاها مع راجل بحال هكا عنده هاد الجهد كامل، وانا اللي ما خصني حتى شي خير ربي عطاني دابا هذا اللي ديما مهدول وديما ما عنده جهد. يا ربي شنو هو هاد الشيء؟ قلت له شكون بحالك علاش تبغي تقولي هادي راها نعمه، اش كترفض النعمه اللي عطاك الله؟ كتقول لي ولكن راه ماشي كلشي، داكشي هو بالو غير ديك القضيه وصافي بحال الحمار ما كيهداش ليل ونهار. ولكن بعد النوبات كيجيونا شي ايامات ما كنلقاو حتى ما ناكلو وهو دار هو نحصلو داكشي، يعني من بالنا ما هانيش ما صافيش باش نديرو داكشي، ورغم ذلك هو تطلب داكشي دائما. وانا بقيت كنجرجرها في الهضره غير بشويه بشويه، حتى بقيت كتعاود ليا التفاصيل
الدقيقة ديال العلاقة اللي كتوقع بيناتهم، هو شنو كيبغي وشنو كيفضل، وحكات لي على الحجم اللي عنده، قالت لي الحجم عنده ماشي طبيعي، داك الشيء كتر من انك تخيليه كاين. واحد المرة حتى جينا جارديني بقات قالت كالجرداني تكركصات بزاف. قلت لها شوفي اذا كتعرفي شي واحد زعما سيغتان مورايا قالت لينا الجرده. قلت لها انا راجلي عيطوا عليه تيعرف يدير كلشي، وين كان الجرده وهذا، وداكشي اللي تعطيه لواحد اخر حنا نزيد فينا. قلت لها واخا ماشي مشكل، عيطي ليه ونشوفو خدمتو كيفاش دايره. قلت لها اذا كان راجلك حسن من برا ندخلو تاني عندنا للدار شي واحد ما كنعرفوش. عيطيلو ما كوني هانيه، ما هاديش نقصر معاكم، ضروري هادي نعطيكم ونزيدكم مازال الفوق، نتهلا فيكم. قالت لي شكرا لاله على خداك، شكرا بارك الله فيك. المهم الله غدا جابت راجلها وجابتو للجرده باش يقادها، وانا هشتو الصراحه. كانت ديك المواصفات اللي كانت كتقول هذه هي ما يستحقش داكشي اللي كانت عليه، يستحق كتر وكتر. يعني داكشي اللي عاودت عليه قليل في حقه. يختار اللي يشوفوا اي واحد يشوفوا انسان عادي، ولكن انا بقوة ما كانت مراته كتحكي لي ولا القدرات اللي عنده، انا كنشوفه بطريقه اخرى. وليت كنشوفو غادي جاي من جهة هكا تدخل الكوزينه الخاصه شي حاجه، وفوق ما كيدوز من حدا مراسو اما تركسها في بلاصه ولا هذا وكيدير هو شي حركات وتيلمسها. يعني ديما ديك الشوب عنده ديك اللعبه. كنت كنشوفها كتكون ديرونجي من ديك اللمسات ديالو، من ديك قرب لها كتكون ديرونجيه. قلت مع راسي هذا راجل خدامه، خاصو شي وحده اللي تكون عندها الطاقه زايده بحالي انا، ماشي بحال هي مسكينه غلبانه. وملي كان راجلها تيكون خدام هكا بالسلطه تنكيز ربيع وداك الشيء، كنت كنبقى ديما كنشوف في ديك المنطقه اللي كانت كتقول لي ان الحجم ديالها بزاف كبير، وفعلا تيبان ليا من تحت السروال داك الشيء يعني وافي تبارك الله. لدرجه وليت ملي كنبقى كنساهي مع راسي وليت كنتخيل راسي معاه. يعني مشيت بعيد في مخيلتي، وليت كنقول مع راسي انا اللي خاص يكون عندي بحال هاد الراجل ماشي هي. ايوا ماشي مشكل، الدنيا ما كتعطيش كلشي. انا اللي عندي فلوس وداكشي، ربي عطاني راجل ناقص ديما ميت ليه موتور. لدرجة قالت ما مخي قلت ضروري خاصني انه نشوفو على طبيعته هو كيدير مع مراته هادشي، خاصي ضروري نشوف داكشي في ارض الواقع. وفعلا قلت لهم راني هاد نسافر، عندي واحد الشغل في مدينه اخرى وضروري خاصني نمشي للتران، وعاد عاوتاني غادي نرجع. يعني درك في التران ونمشي نسافر عاوتاني هذا رجع. وفعلا باش نخليهم هما ياخدوا راحتهم في الدار، وحنا ما كان حتى شي واحد. ايوا صافي، بما اننا حنا فيلا كبيره طبيعة الحال عندك كاميرات في كل بلاصه، عندك كاميرات في السطوان في كوزينه فهذا في كل شيء. ايوا مشيت غبرت واحد نص نهار هكاك ورجعت على اساس المره اللي رجعت من السفر. ايوا مشيت جري للبيت وخدمت الشاشه باش نشوف كاميرات شنو سجلوا، وفعلا سجلوا داكشي كامل اللي داروا. ولقيت فعلا داكشي اللي كانت كتعاود ليه هو نيت اللي شفت. يعني ديك الصحة وديك الجهد اللي عطاه الله بحال تكون 10 ديال العودان فيه. يعني واحد الطاقة وداكشي كيدير معاها، واخا هي كتبان ليا الفيديو بحال ما عجبهاش الحال وعيات من داكشي، ولكن ديك اللحظة اللي انا كنشوف فيها داكشي حدايا ما كرهتوش انه يكون معايا انا ماشي معاها هي. وعاود تفرج في الفيديو وعاودت شحال مرة، لدرجة ولات عندي فكرة انه كيفاش نقدر نوصل لراجل الخدامة ويكون بيني وبينه انا شي علاقة. يعني على الاقل نعوضي هاد المدة هادي اللي ما دازت فيها والو مع راجلي. ومن بعد وانا نتفكر ديك الهضرة اللي قالت لي هي، قالت لي بانه انسان ما تياخدش كلشي في هاد الدنيا. كيما هي راجلها عنده طاقة زايدة وانا عندي راجل مسكين موتور ديالو عيان، ولكن راه راجلي يتهلا فيا وكريم معايا وعنده فلوس بلا عدد، وهو مساكن خانو ديك القوة، هو قلب بارد على الخدمة وقليل فاش كيلقاو حتى باش ياكلوا. صافي وقررت انني